ثانية واحدة كابتن. الو السلام السلام ورحمه الله وبركاته. النهارده كابتن، مبروك. يعني احنا سمعنا المباراة، اداء رائع في اللعيبة. ايه رأي حضرتك في اداء اللعيبة النهارده؟ وقول لنا احداث المباراة دارت ازاي ان شاء الله. والله الحمد لله احنا نقدر نقول ان مباريات الكاس بتختلف عن مباريات الدوري، لان مباريات الكاس كل مباراة فيها بتعتبر بطولة في حد ذاتها، لان بتنقل الفرق من مرحلة لمرحلة، انك لو ما كسبتش هتطلع بره. فمعنى كده انك عشان تقدر توصل لاقصى حاجة لازم تكسب كل مباراة بتلعبها. احنا بعد مباراة السكانة رجعنا المعسكر تاني، الحمد لله اشتغلنا خلال الفترة دي. كان في اصرار وتصميم من اللاعبين غير عادي ان هم يصارعوا جماهيرهم عن الفترة الأخيرة من الدوري. الحمد لله الكلام ده اتحقق لنا في مباراة السكانة، اتحقق لنا النهارده في مباراة طنطا بأداء رائع و6 أهداف. أتمنى إن شاء الله إن احنا نقدر نستكمل مسيرتنا في الفترة اللي جاية بنجاح إن شاء الله. كابتن محمد، اداء اللعيبة الناشئين ايه النهارده؟ احنا ابتدى الدفع. والله الحمد لله الولاد بيشتغلوا معانا بقالهم فترة طويلة، وأدائهم في التدريبات وجديتهم في التدريبات هي اللي بتخلينا نديلهم الفرصة لما تتاح الفرصة إن هم يقدروا يلعبوا، والحمد لله الكلام ده حصل بشكل كويس. كابتن محمد، الاستعدادات للمباراة القادمة هيكون ان شاء الرحمن؟ والله احنا راجعين على المعسكر دلوقتي على طول ان شاء الله، وهنبدا استعداداتنا من النهارده بالليل ان شاء الله، وبكره هيكون في تدريب كده. كابتن محمد، بشكر حضرتك. مبروك كابتن محمد. شكرا. الو بحيري. ايوه احمد. مين جنب منك تاني يا بحيري؟ والله كان جنبي محمود شاكر عبد الفتاح. ثانية واحدة كابتن محمود شاكر. ثانية واحدة معاك كابتن محمود شاكر عبد الفتاح. الو السلام عليكم. كابتن محمود شاكر عبد الفتاح، مبروك الفوز النهارده. اداء طيب، اداء رائع. ايه راي حضرتك في الاحداث في المباراه النهارده، وبتوعد ايه بجمهور الاتحاد السكندري ان شاء الرحمن؟ اولا الحمد لله طبعا على المكسب النهارده، بشكر ربنا وبشكر زمايلي على مجهودهم. وفوز طبعا اعتقد ان هو ما اتحققش لمده طويله هنا في اسكندريه. اتمنى ان احنا نفرح جمهور اسكندريه باذن الله الماتش الجاي، لان دي فعلا البطوله اللي احنا بنحاول وعايزين نلعب عليها. نتمنى ان احنا نرجع يعني بطوله الكاس لاسكندريه مره ثانيه باذن الله. كابتن محمود، ان شاء الرحمن المباراه القادمه مثلا مع الاسماعيلي او طلائع خارج استاد الاسكندريه، ايه استعداد الفريق ان شاء الرحمن فيها؟ والله يعني انا بقول فرقتين من الفرق الكبار، من الفرق العريق في الدوري. فريق الاسماعيلي طبعا فريق كبير، فريق جيش يمكن فترته قليله في الدوري بس ادى اداء طيب، مدرب محترم. فاعتقد ان الفرقتين سواء الاسماعيلي او الجيش فرقتين صعبين يعني طبعا، بس اتمنى ان احنا ان شاء الله نقدم نفس الاداء ده ونحاول ان احنا نكسب باذن الله، لان هو دي نقطه الوصول للفاينل باذن الله. كابتن محمود، مبروك الفوز وشكرا ليك، ويا ريت توصل تحياتنا للفريق على الاداء الرائع النهارده. ربنا يخليك. شكرا ليك كابتن. شكرا. بحيري. الو زميلي. الو محمد بحيري. الو ايوه بحيري، مين جنبك؟ والله جنبي حسام عبد المنعم، نجم فريق طنطا. ايوه كابتن حسام عبد المنعم معاك. السلام عليكم. الو السلام عليكم كابتن حسام. السلام ورحمة الله وبركاته. يعني عارف اقول لحضرتك ايه النهارده يعني اداء. ايه راي حضرتك في اداء المباراه النهارده بالنسبه لفريق طنطا؟ ايه رايك؟ وفريق الاتحاد النهارده كان اداؤه ايه رايك؟ يعني انا مش عارف اقول لحضرتك ايه الصراحه. والله انت تقدر تقول لي النهارده لا طبعا النهارده الفريق طنطا وانا طبعا بما اني مقيد في نادي طنطا فطبعا هارد لك ليا انا كمان وجمهور طنطا، لان جمهور طنطا طبعا ونادي طنطا المفروض ان هو نادي كبير، وكان المفروض طبعا انا ما لعبتش النهارده لان انا خارج الحسابات تماما مع الكابتن حماده مرزوق اغلب المباريات اللي فاتت كلها. يعني كان انا النهارده كنت بتفرج على المباراه خارج وانا في المدرجات. المباراه النهارده يعني الحمد لله انا شايف ان نادي الاتحاد طبعا ابتدى في استفاقه جميله قوي بالنسبه لنادي الاتحاد، وابتدى يفوق من مباراه النهارده. يمكن المباراه النهارده ديت نقطه تحول نادي الاتحاد النهارده. بالنسبه لنادي طنطا، اولا مبروك لنادي الاتحاد ال3 بونت. هو عنده هيلاعب الكسبان من المصري او من الجيش او الاسماعيلي. اللاعب الاسماعيلي يا طلائع يا الاسماعيلي يا ده هيلاعب طلائع الجيش الاسماعيلي. اتمنى طبعا نادي الاتحاد طبعا بما ان طنطا خلاص انا كده عقدي انتهى في نادي طنطا، اتمنى نادي الاتحاد طبعا بيتي القديم ان هو يكون على قد المسؤوليه ويكون ان شاء الله ربنا يكرمهم في المباريات اللي جايه ويكسب طبعا. وانا متهيألي ان طريق نادي الاتحاد بعيد تماما عن مجموعه الاهلي والزمالك طبعا. فطبعا دي حاجه كويسه ان هم ربنا يكرمهم ان شاء الله ويصعدوا
للادوار النهائيه ويكون في كاس جديده لنادي الاتحاد ان شاء الله. ان شاء الله الرحمن. شكرا ليك كابتن حسام، وهارد لك على الشاشه. يلا الحمد لله، والف مبروك للنادي الاتحاد وهارد لك للنادي طنطا وجمهور طنطا. شكرا ليك يا كابتن. شوف حيري. الو احمد. ايوه مين جنبك تاني يا بحيري؟ معايا كريم فتح الله. هات يا يلا ريت. معايا كريم فتح الله. الو. السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. كابتن كريم مبروك الحمد الفوز. لله وكله. من مباراه كل الاتحاد عينه عليك دايما تزايد وتتصاعد، بسم الله ما شاء الله. مبروك الفوز النهارده، اداء رائع يا كابتن كريم. ايه رايك في فريق النهارده؟ ان شاء الله الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله يعني الحمد لله. احنا بصراحه الراجل استقبل في الاوضه قال لي انت الثقه خلاص خدت الثقه، بقالك ماتشين بتلعب، انزل اعمل اللي انت عايزه، نفذ اللي بقول لك عليه، هتطلع هتعمل اداء كويس. الحمد لله قدرنا كلنا ننفذ اللي الراجل قال لنا عليه في الاوضه، واطلنا طريقه 4-4-2 يعني بقى لنا ماتشين بالظبط بنلعب بيها، والنهارده الحمد لله احسن اداء لينا، نتيجه كمان. ربنا يكرم الماتش الجاي نبدا نركز عشان نوصل لحاجه ان شاء الله في الكاس، لان هو ده اللي احنا مالين عليه. ربنا يبارك ان شاء الله، ونشوف الماتش الجاي نبدا الماتش دلوقتي وننسى الماتش ده خلاص بالحلو اللي فيه والوحش اللي فيه، وربنا يكرم ان شاء الله ونوصل لمرحله كويسه في الكاس. كابتن كريم فتح الله، جماهير الاتحاد بيحط عاطف عليك ان شاء الله الرحمن الموسم القادم باداء رائع ان شاء الله الرحمن مع الفرقه، وتكون ليها تاثير في مسابقه الدوري العام. توعد جمهور الاتحاد بايه ان شاء الله الرحمن كابتن كريم؟ اوعى جمهور الاتحاد ان شاء الله ان السنه الجايه هيكونوا في مركز عالي قوي في الدوري باذن الله، يعني ان شاء الله مع الجهاز اللي موجود ومستر كمرال واللعيبه اللي موجوده دي بصراحه، والاداء اللي احنا بنأدي بيه بقى لنا 3-4 ماتشات دي، ان شاء الله هنكون في مركز متقدم ان شاء الله الموسم الجاي في الدوري. مبروك كابتن كريم، شكرا لك. نعم بحيري. كابتن ايه؟ الو كابتن كريم معايا؟ ايوه كابتن كريم بشكرك على الاداء الرائع، وبشكرك على توفق حياتك للفريق كله، ومبروك الفوز النهارده كابتن كريم. ربنا يخليك، الله يبارك فيك، ربنا يخليك. شكرا. معلش خليك. الو بحيري، مين تاني جنبك؟ والله هو بس في خبر كده حابب اقوله قبل ما انقلك لحد، عشان كله طبعا داخل يغير. انا كنت يعني عشان نقدم خدمه كويسه لجماهير نادي الاتحاد كنت بوقف لك اللعيبه قبل ما يغيروا، لكن اللعيبه دلوقتي كلها دخلت. اللي حابب اقوله لكابتن كبراز دلوقتي مدير فني الفريق كان واقف مع حسام عبد المنعم ليبرو طنطا، وهناك يعني ممكن انا حاسس كده حسام عبد المنعم بياكد لي هو السنه الجايه في نادي الاتحاد. يا ترى الكلام ده صح او غلط هنعرف في الايام اللي جايه، بس اعتقد في ظل العجز اللي فيه في نادي الاتحاد في خط الدفاع، وخاصه بعد خلاص مشيدي محمد تاكد عدم التجديد ليه، اعتقد حسام عبد المنعم ممكن يكون في الصوره. بحيري ثانيه واحده، انت قلت خبر كده يعني خبر جديد بالنسبه لمستمعينا، المعلومه عدم التجديد لشادي محمد دي، هل المعلومه دي مؤكده؟ والله هو ده اللي انا شايفه النهارده، الناس كلها كانت بتتكلم، وفي اكثر من مسؤول اتكلم في القصه ديت، وحتى لما جينا سالنا كابتن كبرال عن الموضوع على شادي محمد قال لك انا مش هيفرق معايا شادي او غير شادي، انا بلعب باللعيبه الموجوده. واعتقد اللي انا بقول لحضرتك انا لسه حالا من دقايق بعد ما يعني التليفون كان مع كريم فتح الله، حسام عبد المنعم اكد لي اللي هو في نادي الاتحاد الموسم الجاي. مش عارف الكلام ده صح ولا غلط، بس ده اللي احنا هنشوفه الايام الجايه ان شاء الله. هل حسام عبد المنعم هيكون في الاتحاد وهيعود لي مره ثانيه بعد ما راح المصري وبعد ما راح طنطا، ولا هيتم التجديد لشادي محمد؟ بس اعتقد ان فرصه بقاء شادي محمد بقت ضعيفه جدا جدا جدا، وخاصه بعد ما الجماهير كمان شتمته النهارده في المدرجات. مين جنبك تاني بحيري كده ولا؟ والله اللعيبه دلوقتي انا دلوقتي حالا الناس كلها بتجهز، المدير الفنيين بيجهزوا المؤتمر الصحفي. جنبي يوسف حمدي. معاك يا حمدي؟ يوسف حمدي نجم الاتحاد وفي طنطا حاليا. الو السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. كابتن يوسف حمدي، هارد لك النهارده، ايه رايك في اداء الفريقين النهارده كابتن يوسف، وتقدر تقول لنا ايه؟ لا والله كابتن، هو النهارده يوم كان غريب شويه بالنسبه لطنطا ومبروك لنادي الاتحاد، بس يعني انا شايف ان السبب الجامد جدا للهزيمه الكبيره دي هو الاجهاد اللي مش متعود عليه فريق طنطا. كابتن يوسف، ايه رايك في اداء الاتحاد النهارده ومشواره وتوقعه الموسم الجاي ان شاء الله الرحمن؟ لا فريق الاتحاد انا شايف النهارده قدم مباراه كبيره قوي، مجموعه لعيبه كويسه معاهم مدير فني عالي قوي، وانا شايف ان الفتره اللي جايه من الاتحاد ان شاء الله هتبقى افضل من كتير باذن الله. كابتن يوسف بشكر حضرتك وبقول لك هارد لك النهارده. شكرا. شكرا كابتن. شكرا. لو بحيري. ايوه هو بس انا حابب اوضح حاجه، اللي النهارده كان كل لعيب بيدخل جون كان بيجري على عادل محجوب، مش عارف ايه الموضوع ده. انا دقايق بس وهعرف سر كل لعيبه كل يدخل جون يجري على عادل محجوب. حابب اوضح للجماهير. بحيري معلش يا بحيري، عشان الاذاعه كانت تعبانه النهارده، قول لي مين اللي احرز الاهداف كده اهو بالتوالي، عشان الاذاعه كانت تعبانه في موضوع ما كانتش بتذكر مين اللي احرز الاهداف. والله محمود سمير دخل 2، محمد جدو دخل 3، محمود مين دخل 1، ومحمود شاكر عبد الفتاح دخل 1. دخل 1. تمام. معاك كابتن عادل محجوب اداري الفريق. الو
الو.